عموما فاكين صندوق احنا الحين، بس اوريكم ليش. هذا كان مشقوق هني، هذا شوفوا لاحظوا وياي كان مشقوق الى داخل، وهذه نفس الفكره مشقوق الى داخل. مكان ثاني يطلع لك اياها من غير لحيم، ما يعبي لك اياها لحيم. احنا شوفوا سوينا، طلعناه من الاساس. هذه الخطوط الحين كلها راح تنلحم. شوفوا لاحظوا جاي اعبيها حديد مره ثانيه، ما اعبيها معجون، كتل معجون اخليها كلها تتعبى حديد.